Okay، السلام عليكم. اليوم رجعنا مرة اخرى في فيديو جديد ال Hexxit، épisode اخرى Hexxit. Bon، وصلت عملت برشا حاجات باش نوريهم لكم. خلينا ناخذ ساعة ال armure تاعنا. لحظة، خلينا نمشي دايما باش نتخنقش كي نبدا نحكي. شفت ال armure زي نتاعي الاخرين اللي عملته، netherite وزيت و protection IV. عندنا هنا pickaxe fortune هذيك، ما حطيتش عليها fortune، ما لقيتش fortune. باهي، خليت ثم يتعاملوا. باهي، خلينا نمشيو للدار. باهي، اول حاجة كملت على الحيوط اللي من فوق، ومن بعديك عملت بلاصة هذه. باهي، اللي ما حكيتلكمش عليها في ال épisode اللي فات، البلاصة هذه هي البلاصة تاع كل farm، معناتها تحت الارض وكل شيء. farm مزيانه على الاخر، فيها حيوانات الكل. فما شوية lag، شوية lag، فما طاح ال FPS على الاخر. باهي، العالم فما حكايات لهنا ولا شي ملاكتها كل مرة تلاقي. وفما لهنا تاع sheep ولا عامي عام، نعم، تعرف قلق. ولا فما تاع chicken وفازيت. باش تقول لي كيف دبرتهم. فازت هذايا First Blood، شنو 3، اما هي تسمى راه glitch في الاصل، راه عندنا معلش انت تسمى glitch، glitch. به، اول حاجة باش نعملها تاكشي كمل نعملو backpack اخرى، نعملها كلهم باش نعملو صفر. خلينا نقاولو به ترى هذا حطو هكا. به، blue سي blue. به، حطو هكا ندورو بها، تعطينا cartable. باهي، تويكا على طول نمشي نخرجو. طيشو لنا، طيشو معاهم هذي سي blue، يطيش لنا برك. به، خلينا نمشي تكا نلوج على البلاصة، نخرج نكتشف ترى، نشوف ترى ال map تاعنا. اوه، كبيرة ياسر، اكتشفت حتى البلاصة كل. به، كيفاش نعرف هذي كملتها، البلاصة هذي كملتها ولا؟ يو يو يو، فما temple هني. او باش لازم نمشي لل temple هذا، نعرفش كيف نمشي له، المشكلة باش به انا وصل غادي لازم ندور ونرجع، مثلا ندور ونرجع. به، okay back يا جماعة. مشيت عملت قضية، اما ركزوا ركزوا مع هذا، شنو هي؟ دخل شوفوا في سترة. هو يا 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 عصفور، ايش تيش، تعال انا فيها. نمشي لك البلاصة من هنا، اما لازم نستحفظوا عليها خاطر طف فيسع. طيب نوصلوها، بتقعد تلاقي برشا على خاطر ال world قاعد يشارج déjà، حتى بالحس تلاقي بالحس. يو، فما حكاية أخرى لنا، السلايم تاع الواحد، ايش خلينا نكتشفوها فرد مرة، نهزو شوية حاجات. يو دير يا الزاح efficiency 5 روان يا معلم يا صاحبي، efficiency 5. بياخذ الرجل fix ال lag ونرجع. Okay، تفكس ال lag. اغزر كيف عام باش يتنحى ال bloc هذا. عندنا سلايم لنا، كيف يتنحى هذا؟ بينا حاجة هاك يتنحى. فماش Treecapitator، كاركتير ايش فضل كيف يتنحى؟ ويطيحوا. ها ولا جو صاحبي. ها فازي، ما نعرفش فاش استعملوها. انت شفت السلايم هذا فاش استعملوه؟ slime ball كاو، déjà مستحقوش باش slime ball. هاي برا برا، خلينا نزور. هي silk touch، ها silk touch مش كيفاش. لا علينا. شنو قعد؟ سلايم الازرق هذا، blue slime مثلا هذاك شنو نبيع block slime brick. هذه ما نعرفش كيف نلوج هذيك الفاز هذيك. مازالوا برشا حاجات يا جماعة لازم نكتشفوها، خلينا نهزو منهم شوية برك. مش ما لقيناش حتى سلايم لنا، بريكش حتى peaceful، لا مش حتى peaceful، عمري ما حطيتها peaceful. يو، هاي desert تاعنا صح. فما meteorite، نقص نقص نقص. أول حاجة ال meteorite، شنو هذا يا حيوان؟ هاتو سامحنا عاد صاحبي، الله يرحمك وبتضربنيش عاش صاحبي. نمشي له حيوانات بتاع. يو نعيمة، نعيمة، نعامة. شبيه ماتت. اي تعال هنا. يو شنو هي الناحية؟ water درا شنو؟ خلينا نرجع. اوه silk touch هزيتهم زاد. ولا باش نتحر شنو هي هذه؟ برشا برشا حاجات يا جماعة. استنى خلينا نساعد meteorite. هذا في الدار هذا تكسر بال fortune، اما لازم ديما نجيب معايا fortune. شفت خطر مش ديما يعطيك، فهمت؟ خلينا نهزهم في سفينة. باخي كمل نهزهم ونرجع لكم. okay back يا جماعة، رجعت فرغتها presque، اما كرشت لي 4 مرات، 3 مرات. به نو عاد لاك تعودني هذا. شنو هذا؟ كاكتوس باش تستعملوها؟ باش تستعملوها؟ كي كاكتوس بالضبط. خلينا نهزها، المشكل باش نسحق ولا نهار اليوم بكري. تاهو يدمجني ولا؟ نشوفو. ترى ولا يدمج. شنو الفرق بينه وبين الكاكتوس؟ نفس الحكاية. باهي هذوما التمبلات نتاعنا. bon باش نعملو الثلاثة هذوما، الثلاثة بلايص هذوما باش نعملوهم اليوم. تك تك هذوما نعرف ما حكيتهم بأختي. باهي سبند النسان خلينا نفرغو ساعات نعملو كي. يب جيب لنا خبز. نكسرو هذا به. نزو دبش اللي فما كل نستحقو، نعرف راح نستحق. يو فجعني يا بر. طيب تبدا على الجو الاكشن. حطوا لك اغنية تاع pirate. 1 2 3 جيت الغناء. زي حاجتي بيه. ليل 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 donc بزمر عليها. كي تافه برد ما كان يطلع بارا. زوما يعطينا كيف spider يعمل. Efficiency 2 معلم. خلينا نكتب بيت. انا استنى في الجوست من فوق شاتمي برجع. فماش mod يرجع لي عندي الحق نجري بال shift معناتها خاطر ال mod الجاي. الدبش هذا تكلفته انا كله تافه، ما عندي علاش تافه. ما نحطوه normal، ما عندنا espace زي كملنا. اما مصدقين اللي عملوه. يا زومبي جلد. هذا بريك يتحسن شوي باش يبيع هذوك ما حدش يبيعهم باش نعمل بيهم ال electric staff. هذوك ما فازت هذوك من اوه اضربني يا حح. وين؟ توفى. انتقل الى جوار ربه. مات يا شفتوه فوق قدام بيك بلير. اوكي باك تعبيت فيه شفتوه. كده تعبيت الباك باك. هذه اللي اسمها البيك باك باك. برضه كنا حكيت ما تطلعش. انا من اول بلاصه يعني كنت تعبيت لي الكل. ابعدوني. انا برا بركي كان عامل نعرفش سنة فكرني جبت اكثر وقت. فما حس ما نعرفش من جيت. اوه هو تو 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 ما خليش كسر حتى شيء، خليش كسر حتى شيء، خليش كسر حتى شيء، خليش كسر حتى شيء. اها باش تهدم تويك البلاصة. خلينا ما تبش. لا لا طن. طيب ارتحنا من ال cave الاول. Bon ما كانش صعيب donc نتلفوه ال cave هذاك. حكيت كيف تمشي لهم وحدي. زومبي هذا، زومبي مومي ولا شنو؟ موميا. قال موميا. خلونا نرجعوا على الدخلة تاع ال cave، تاع ال cave تاع ال temple. هنا زعما ايش من اما لا يا ربي شنو ال FPS تكلم وزني كراشيت 3 مرات قبليك. قديش هذه واحدة كاملة كبيرة. يا جماعة الدخلة منين يا جماعة؟ من هون الدخل. ايش من هذايا cave وحده خرم تعودني هي. شفتك فين بنين ليزي زوز temple من بعضهم. ليس زوز temple ات من بعضهم، نزيد معاهم ال cave هذا. نحكي اخر يو الزح. عطاني حكاية مليح. استناني بالله يا جماعة خلينا نخرج البيت. باش بدي انا كل بهذه تعبيت. نحط في كاني جبت اكثر backpack والله. مازلت دايما 5 لكن يو برشا برشا. نكسرهم يا زلمة. يو فما نزل bread. يو glowing bread هذيك كي تفهم. نعرفش مرة تحمست نجربها وطلعت حكيتها كويس. كاو كسر نزل تاع spider. باهي طيب باش هذي شنو؟ creeper. باهي خلينا نرجع عند المدخل تاع spider تاع ال cave هذا الزحمة. منعرفش منين ندخلو له. نزولي من الأرض. ترى خلينا نجربو ندخلو هاكا. اش بيدخل هاكا؟ هاي الدخلة. شكون هذا؟ mimic اسمه mimic يا. Donc فهمت chest ات ماهمش عاديين. نزولي هاكا. عطينا الترشوات. يا عمري نسيت الترشوات انا. فماش شوي لوح. Okay فماش لوح. يزري فماش لوح. خلينا نزيد trash ال backpack الاخر. قصوا عليا مليار مرة. انا نجي ريكوردي وهما يديروا لهم باش يقص. يخبا كويس ال pickaxe. نمشي نكسر بيت شجرة صغيرة. هاك ايش ايش احكي معاك ايش بالك لي انا انت تجيني مش انا اجيك. حيوانات تاع الفقراء. كسر شجرة اخرى. Chocobo والله ذكرتوني ب Chocobo لازم نعمل بلاصة ديما ننساهم. اما يلاقي ياسر تمشي بيه مش مشكلة. انت بتصير مش كان مش لاقي ذاك لاقي. يو نسيتها. اجا لنا اجا لنا. هاي نسيت. نست باهي خلينا ناكلو فيسع. هو 30 level تك تك. والله جو كان ناخد كل مرة. باهي شنو نعمل؟ Coal عندي coal. جيب ربي وما خذيتهم. اما حاجات لازم يكونوا اساسيين في ال inventory تاعي اللي هو هذا وهذا، الباقي كله رجعوه وهذا بصراحة. هذا رجع زي ما تبش الكل. الزح هذا من كل ما يدخلوش. ياسر تعبى inventaire ياسر، مش حتى ال inventaire. مش بيه هذا قانون اكتر من كل. انت هيك عندي حل واحد، اني نقعد نحي ونحط، نحي ونحط. باهي الكي الواحد. على فكرة يا جماعة، مش بالي اللي ها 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 ايش يا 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 تحايل. شنو هي ذي الحكاية؟ ما اعرف ايش. اوه جو unbreaking 3، sharpness 5. يا صاحبي، حطوها على سيف اخر خاطر عندي sharpness 5. اوه اذا باش نلقاو برشا حاجات. هذا ميك ميك ميك. ويت نعرفهم بحكاية على ميك تغزر له كي يعطيك ال damage من فوق. يا اخي spawner تفهم شيء. ترى بالله خلي عرض نتراهش spawner ياخذ نوريك معاه قطع على ليش فيه وفيت. وفيت. يا زحا فيت. ما فاتش يا زحا. ثم دخلت طفل ليه الدنيا مسيبة هي فماش مالي يا زحا وفيت. ليه ليه ما فاتش. اوه حط تا حط بيرات تا. نسيت. ايه جبت اللقطة نجم ندزو. ما خيبك بر بر طريقة أخرى زي نجم ندزو. يا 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 ما الأخرى أسرع. الزوز سلطات. دي chest صح، دي chest protection IV صح. fortune 1، fortune على فكرة ما فماش. affinity 1 يا صاحبي يا صاحبي. من جو برجله باش نولي ديما نجي نلوج عليهم بس. هذوما زوز سقاط، اما هذا boss donc نضربهم من بعيد من بعيد. يو هم ثلاثة هما فرد بلاصة. عطاني hunger بلحش نجرب حكاية انا مازال. fuck نجرب حكاية دام عندي البلاصة. طيب كان حتى زي اللي هنا. لا مادام عندي ما عنديش ايجو اخرى خسارة. نجرب حكاية بلي كيف ال creative تنجم تتحكم فيه. اي موتوا موتوا. يعطاني حكاية اما ما عادش نجم نهز. صح هذا meteorite، هذا meteorite. متاعي تاع المرة اللي فاتت هذاك. عبي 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 قبل ما يجي. تعرف مليار مرة قصوا علي الخراع تعودني مليار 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 مرة. شحال حال الكلب هذا؟ ايش بين امك انت؟ استنى خلينا ناخذ ال backpack ديالو. شنو هي امك؟ ما نحبش نرمي معاها فاهمها. حطها قاعدة في حياتي ما نفهم شيء. ما عنديش بلايص الله غالب. هذيك قد ايه protection 5، protection 5، protection protection 2 يز في الباب. باقي البلايص هذا مش لهم. سلام اوجيك انت تموت يوم ماتش ده كتير. efficiency IV يا معلم. شنو عندي انا ناقص؟ كنا efficiency IV عندي كل جديدة هذيك ناقصة. ما نعرفش شنو نعمل بها. انا خلينا نجربوها بيك شي كي تخدم. الله اعلم هادي شنو. ما خيبك حليت خاطر كلهم كيما يو هذيك هذي. يا رب يا رب. unbreaking 3 شو تبع unbreaking؟ ليه خرج حاجات لاني ما حدش كاويس. bon كاويس عاد نرجع l'étage اللي بعده. لا هاني جايك. خلينا نتأكدوا l'étage هذا يسا. مزيان شفتها؟ ها boss تعودني. Perfectly blindness. اهلا هم ما تحب التو موتوا بغيظكم. فهمت على سبونرات فارغين ما زيدش. يا معلم لفلت على الاخر تلك الروح مش شيخ ربخ شيخ روح على قاعد توقع انت وذي اكيد اكيد عاود اكيد هذا ما اكيد خاطر مزوز السنة بعد مصدقين حتى باش يتصرفوا ما يعرفش. هذا كذا اكوا انفينيتي هذا نحى لي بيكاكس هذايا قالت لي هذه كا. اهلا بالمعلم نحبكم هكاك تموتوا بغايتكم. الله يرحمك. bon ما عادش فما برشا حاجات انت فيها البلاصة ذي. دخلة منها c'est bon. ايه تويك صاي نمشيو منا يجري اخر ولا مش بالي كيف مش بالي chest. مشكلة لي تيرو زعما هات لي ال bag تاعي. ياسر خرا نعملو حكاية ما عنديش مشكلة لازر لا طاح خلاوش نقاش لازر. والله عندي لازر يا معلم. تيناتي نعمل crafting فيسا زبندن crafting طيش الميك تك اثنين تك حطوا فيها ال box تاعي كل حاجة box و box كل خاطر نلقى برشا box تويك انا متأكد. باهي كويس احطو ترى هكا على الخرم هذوما ما يتراش ساقط بالله يرجع وانا تنثبت بعديك ما ينزل ما يتراش فات لك. باهي سيد مازال بس ياسر كبيرة. بربي جينا نحنا باش ناخذ برشا box وبرشا فازات نرتاحو ولا شيء. I'm talking to you, not you. Yes me, not you. مشكلة فماش حاجات قويين يعني نحب حاجة قوية حسب وقت كنت نلعب فيها مو ماش نلعب وقت. ذكر يا ودي ندمر هالدنيا لازم باش نربح. يا معلم توصل 40 level انا. ايه توك ما قبل نقتل فيهم هذا اكيد chest مش chest خرا. سيد اللي تكمل كيف ان شاء الله يكون رجعوا منكم الله. هكا هو كاين يكمل عدها لهني. باهي ريت قبليك طلع نعرفش من هي. نعملو شوية coal نعملو torch. باهي هذه حلت لي برشا افياق نجم نطلع لفوق معنا. مازالت يا معلم اذا قعدت فيه ساعة ولا وقتها هو خريب. نضربو بيدي كيف مضربتش بيدي يوم يصير حد نضربو بيدي. فما chest توفي وانتم. والله لا chest لا. بالك شفتك كي تضربه من الاول ما يحسكش ما يحسكش كونه تسمع الحس تاع ما chest هيك وحسب رايي انا سعيد كما في البلاصة دي. donc نطلع البلاصة اللي بعد. انا ريت دروج قبليك، نطلع بتحضر مش خير. انا حسب رايي نطلع بتحضر خير، donc ما نطلعوش منها، نطلع من غير. منين جايين هذا؟ ما انا فهمت. من فوق، من فوق يا ودي. ما عنديش جزائر، نطلع ولا ما. السلام عليكم. صح لا هذوما هذه تدرجع، هذه ما تدرجع. صافي ناخذ هذوما زوز، وهذا يقعد chest فيه fire protection 3. باه باه مش خايف. نمشيو هوني. السخط نتاع ولدي هذوما ال boss باش يكذبون. ناس تضربني انت. تو ما مات. عطاني قطعة مزيانة. مكباك وزيت. والله انا ما ك spawner ذاك برك نستغنى. كي نبدا نلعب فيه ك spawner نضرب فيه، نضرب هكا الزومبي كل شيء يحطوا لي boss، مش استغنى، مش لازم نلعبها اصلا، لعبتيني كل شيء. برشا شيء تحاسب شيء تبقى حاجة باينة. زوز بعض بعضهم. توفي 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 توفي. يا ربي ميت. زوز بعض بعضهم فيهم. ترى بانش 1 به انفينيتي. باش نعملو بو شارلز 3. طب يب مش خايب مش خايب. انبريكينج 2 اكو انفينيتي، ولات عندنا اكو انفينيتي 2، خاطر عندي ديجا اكو انفينيتي 1، زوز اكو انفينيتي 1. لا يب باهي. مريقل مريقل مش خايب مش خايب كبداية، مش خايب. هما قبيل ندور في نفس البلاصة ماشي. يو مرة أخرى جست بلوك. شو ما تحط لا علينا فيه. أنا punch 2 fortune 3 يا معلم، نستنى فيها fortune 3. والله قاعد نستنى فيها أكثر حاجة نستنى فيها. نقول استنى نعمل نعمل fortune 3. إيه خلينا نحطو هذا منا، نحاول نعبيه le maximum قد ما نجم قد ما نجم قد ما نجم قد ما يمكن، لازم نعبيه يقعد لي أكثر espace دوس. نحيو هذا نجيبو هذي. عبي عبي برجلك. شفت قعد لي كان كالبازات الخايبين نكرههم أنا، كان الحاجات اللي قتلوني زوز قتلوني قتلوني. شبيك انت صح؟ شوف تصدر شوف punch 3 punch 2 punch 3. صادر زاد دبرناه في الصادر، لازم نركبو حصان. وما صاحبي بريق بريق، خلينا ندورو لنا. يب مات موت موت. ثلاثة من الناس، ثلاثة وحدات. فهمت هناك كيف يدخلوا في بعضهم هكا، دايما عندهم حياة لازم. torch لنا torch لنا torch لنا torch لنا. اذي chest اكد. okay power 1 جانا مريق. تصور نضيع كرتابلة بدكم عبي رزوز رزوز ولا نموت تحرق كرتابلة. مسخطة فرحت ريتها كلها معبي بوكيت فرحت. ايش بالي انت التشيست محلو بلا كيف يترك نطلع ولا شنو؟ خلينا نزيد ترالر نطلع طول سيب عينك ليك قبل عنده امورنا مريقة صح. سكت والله سكت وش لحظة بروح. قعدت نخمم، تعرف تخمامي دراوي نمشي ناخذ تراه نعملو ترشوات. شفت قد سكت يا معلم، حتى هي قلق يا معلم. خلينا نوقف في نفس. يا اخي كمل ما ندور فيها واحدة كذا كل خطوة طوال ال épisode نرجع لكم. okay back يا جماعة، صحيح كملت ال temple هذا، اما مازلت ما درتش على السرير خدمة كي لقيناه فارغ. okay كمل زدت ال temple هذا. Okay back يا جماعة، بطلت مانيش باش ندور بها البلاصة ذي، اما قررت باش نعمل حكاية اخرى. انا حاجتي ب sandstone، فهمت؟ Donc نجي نهاير كي اوفليني نبدا نعمل هكا ندور عليه طاق طاق شنو اللي فيه temple ونرتاح كيف قبل مرة خير من الفازة المواصل نعمل فيها. Bon طريقة نطيرو نروحو، أول حاجة نعملها نطيرو نروحو. Donc فين جاك الجن؟ على الأقل عنا شوية level نمشيش نعملوش. دبرت برشا حاجات لما حالة عنا ال level عنا كل شيء، نحاولو نعملو أكثر armure. ثم armure لو نحب نعملو أهو. هذا يدي موش normal يدي كان نعملو هذا، أما لازمني اكسيكل diamond هي غالية، فهمت؟ كي تلبسو يعطيك strength ويعطيك يولي يجري ال joueur وكل شيء. باهي كان عجبكم ال épisode خلي like share subscribe، كان عجبكم خلي dislike and peace.